لا تيأس من روح الله واستبشر بعطاء الله. لن يغلب عسر يسرين فانظر في آيات الله. لا تترك لليأس سبيلا لفؤاد آمن بالله. ليحزن من يوقن حقا أن الفعال هو الله. من كان الله له مولى هل ييأس من كرم الله؟ لا تيأس من روح الله واستبشر بعطاء الله. لن يغلب عسر يسرين فانظر في آيات الله. الله يناديك سحيرا قم واسأل يا عبد الله. فاسألني أعطك ما ترجو لا تطلب من غير الله. إن كنت مريضا يا عبدي فأنا الشافي وأنا الله. أو كنت كثيرا هل أحد يجبر كسرك غير الله؟ لا تيأس من روح الله واستبشر بعطاء الله. لن يغلب عسر يسرين فانظر في آيات الله. مولانا ارحمنا واجبرنا يا مولانا أنت الله. وصلاة الله على الهادي أحمد سيدي رسل الله. لا تيأس من روح الله واستبشر بعطاء الله. لن يغلب عسر يسرين فانظر